السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وانتم بخير. هي حلقة رجعت لكم فيها من حلقات رمضان. الله يقدرنا على صيامه وقيام ليله وقراءة قرآنه، قولوا آمين. ويحميكم ويحمينا ويتقبل منا ومنكم. هلا هي حنسوي لكم هلا حلقة جديدة فظيعة كتير وعالمية. هي كبة بالقشطة. بدكم صندوق من عجينة الكنافة، هو حوالي نص كيلو. بدكم قالب زبدة، هذا حوالي 3 ارباع الكاسة يعني 100 جرام. وبدكم شوية سميد ناعم مشان ضرورة مشان العجينة وتنعمل العجينة. هاي الكنافة شلون بتطلع؟ بدنا نحطها بالمولينكس، نطحنها حتى تصير ناعمة كتير، ونحط الزبدة وهي باردة هلا هون جواتها. وهلا حطيناها على النار مع معلقتين سكر، والوقت هذا عم يصير القطر. عرفتي شلون؟ هاي بنتم عم نحمرها لتصير ذهبية. بعدين بنحط لها شوية قطر. هلا بنحط مية فاترة وبنعجن شوي شوي حتى تصير عجينة. طفينا النار تحتها. هلا مثل شايفين القشطة اللي نساويها. هدنك العجينة حطيتها بالبراد لتبرد شوية. حطيت لها نص كيلو هاف ان هاف، ونص كيلو كريمة، وخمس معالق كبيرة نشا على البارد. هلا عم دوبها، بعدين بسخن عليها النار شوي شوي لحتى تسمك، وبتم بحرك دائما. هاي القشطة السريعة. بدي احط لها كمان شوية سكر مشان تكون قشطة حلوة كمان. الفستق الحلبي نص كاسة، بدي يطحنه مع شوية سكر وشوية قطر مشان نحطها جوات كنافة، وكمان مشان الزينة. شايفين هاي العجينة طلعت من البراد باردة. هاي الفستقات وهاي القشطة. هلا بنخلط القشطة مع الفستقات. حطها لها وحدة هيك مثل ما شايفين هيك. شايف شلون؟ بحطها بايدي، بدورها، بغطي البقية مشان ما يشفروا. طابة تحفروا بالنص، تحطوا لها شوية حشوة، سكروها من رأسها وتدوروها شوي على بعضها. خلصت. والوقت هاد بنحمل الفرن على 350 فرنهايت، يعني حوالي 180 مئوية، مشان نحطهم فيها الصينية هاي لشي نص ساعة. بعدين آخر وحدة هذا بنساويها ونحطهم بالفرن. طلعتهم من الفرن سخنين، شايفين لونهم شو صاروا. هلا بكت عليهم القطر البارد، بعدين بحطهم بالقشطة. هاي كبة بالقشطة بتاخد العقل، لذيذة مغذية ورمضانية. إن شاء الله جربوا بيتكم، تدعونا. لا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى كبة بالقشطة بالعالم.